خاصكم تجربوه. غادي نوريكم باش غادي نوريكم البنات. غادي نحكو انا على يدي، غادي نحكوه بحركات دائريه بحال هكا. غادي نحك وغادي يبان لكم الفرق. بالنسبة للوجه كما قلت لكم هكا، يعني انا غادي نوريكم كيفاش تديروا الوجه. المهم انا غير غادي نوريكم غير هذا باش ملي غنغسل يدي غتشوفوا، غادي تشوفوا الوجه. يعني الوجه كي غنوريكم الطريقة كيفاش غتحكوا وجهكم. حتى اليدين البنات منين تساليو حكوا يديكم حتى لهنا او حتى للمرفق، كتحيد داك الحب الرقيق، داك الحب الرقيق اللي كيكون في اليدين في الدرعان ولا شي حاجة راه كتحيدو، كيحيدو. راه حتى الا بغيتي ديروها حتى وصفه للحمام تحكي بها ذاتك راها خطيرة غزاله، كتخلي اليدين رطبين وكتخليهم بويض نقيين. انا اصلا غنحك يديا بجوج. انا اصلا كان عليا ما نحكش هادي باش تعرفوا هذا الفرق بيناتهم. ما خصنيش نحكها باش تعرفوا الفرق بيناتهم. donc هكا بحركات دائريه انا غنوريكم ديال الوجه، غادي هذا وغادي نوريكم ديال الوجه البنات. راه ملي غديروها لوجهكم الا كانت عندكم الوصفة واجدة دابا وكتفرجوا فيا، ديروها، حاولوا ديروها. OK donc انا غنحاول نغسل يدي. كان عليا ما نديرش الهادي باش نشوفوا الفرق بيناتهم، باش تشوفوا الفرق بيناتهم. خطيرين، ماشي زعما كنقولها لكم، ولكن راه مجربه ومعاوده ومعاوده ومعاوده، لان كنديرها ونعاودها. راه كتخلي الوجه غزال، وماشي غير انا، يعني حتى اللي جا عندي بحال دابا الصديقة ديالي كتجي للدار ولا شي حاجة كتكون كتلقاني كان غادي ندير ماسك ولا شي حاجة، حتى هي كنعطيها دير معايا. انا كندير قدامكم، علاش هذا ما غنمشيش ليه ونمسح ونغسل ونهذا، كندير قدامكم باش كندير ما نديرش هادي. المشكل دابا التليفون ما كيبينش، ما كيعطيش، لان الاناره ما كتعطيكش كلشي. انا بحال دابا كيبان لي الفرق، ولكن نتوما ما غيبان لكمش الفرق لان الاناره كاينه بزاف، ما غاديش يبان لكم. هادي ماشي بحال هادي. Bon غتاخذوا كما قلت لكم وغديروها على وجهكم وتماصيوها هكا دائريا. OK كتمشي هكا دائريه الوجه كامل، كلها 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 كلها. هنا ملي كتوصلي لهادي كديري هكا وتحكيها هكا بهاد الكف ديال يدك باش كتنقى، لان هادي دايما كتكون عندنا هكذا. وهذا والنيف، حتى النيف كتبقاو ديروا له هكا بهاد الكف ديال يديكم، كديروا نتوما كدوروا هكا مع الجنب بحال هكا، يعني هكذا نتوما كدوروا يديكم مع الجنب من هنا ومن هنا، كتحكوه وكتحكوا هاد البلايص، وحاولوا تحكوا بحال هكذا، يعني حكوا دائما هكذا، يعني حكوا.